السلام عليكم خوتي، انا انتهينا من هذا المحل اللي كنا نخدمو فيه. سبحان الله، انا انتهينا من كاع الاشغال كيما نقولو. حنا باقينا باش نكملو نوريكم ال plafond، بعد نوريكم المشكل اللي طحنا فيه. خرجت خدمة ما شاء الله، الله يرزق مولاه برك. يعني هو راه خاسر عليه دراهم و باش ينقي، خاطرش كان كيما نقولو حنا ماشي محل، كان ظلمة. هذا هودنا على plafond كان عالي بزاف، درنا له peinture، plafond، électricité. درنا له هاد التقنية هادي تاع ال boîte à technique، les prises encastrées، boîte encastrée، prise تاع climatiseur encastrée. même انا ال linteau تاع الباب كان ضايع بزاف بزاف، رانا سقمناه ومازال. درنا la cage هادي باش بيتيو فيها les spots، ودرك لها les supports تاع الفيترينا. هاي لي même les étagères خدمتنا، même les étagères خدمتنا. مازال نزيدو لها les panneaux في هاد الحيط، هذا الحيط كاع يعمر بانويات. même منا ثاني هاد الحيط ثاني يعمر panneau. شوف المشكل هنا، هذا الحيط يامس كان يتقشر منا والفوق، منا والفوق. خدمت انا بليدي، خدمتها بال Perfix و l'enduit وكاع، اليوم صباح normal. شوف كي دخلت صباح صبت من تحت وهود مقشر، ما كنتش خادمه. هادشي يامس ما كانش باينة فيه les fissures. راك تشوفو ماشي يشد كاع l'enduit بال fixateur بكلشي، ما بغاش يشد. دوك انا نلمو في ال matériel، دوك كي نبغيو نخدموها ان شاء الله نشارككم فيديو صغير. كاع تحس بلي فيه humidité، قاعد مشمخ، تحس كاع بلي فيه humidité. كيما يخدمها ان شاء الله نوريكم العجنه شايتها. السلام عليكم.